السؤال ده حلو جدا، وده بيبين ان في ناس مركزه قوي على انواع الجبن اللي بتختارها في السحور. هجاوب على السؤال ده بطريقتين، الطريقه الاولانيه مباشره على انواع الجبن دي، والسؤال الثاني على انواع الجبن البيضاء كمان اللي بندخلها معانا في السحور. كل ما تقدم معانا الجبنه، وقلنا الكلام ده في فيديو قبل كده واحنا بنتكلم على صحه الجهاز الهضمي والانتفاخات، قلنا كل الجبنه ما تقدم كل ما بيكون نسبه البروبايوتكس او البكتيريا فيها بتكون اعلى شويه، بتكون كمان الجبنه فرمنتد بشكل كبير، وبالتالي فرص ان يحصل معاها اي مشاكل في الجهاز الهضمي زي مشاكل عدم تحمل اللاكتوز ما بتكونش موجوده. فالجبن ديت جيده جدا مع مراعاه ان نسبه الملح فيها بتكون كبيره، وبالتالي عدم الافراط فيها عشان ما تعطشنيش بزياده واشرب ميه كتير. الجبن دي ممكن تحتوي على كميه كبيره من ماده التيرامين، والماده ديت مع الناس اللي عندها ضغط دم عالي والادويه مش جايبه معاها نتيجه او عامله فيها تحكم، بتبقى عرضه بشكل كبير ان يزيد عندهم بشكل خطير، وده يعني حته تحفظ كده مهم. كده احنا غطينا الجزء الخاص بالاولد تشيز. نيجي للجزء الثاني بقى، الجبن البيضاء. احنا عاده السحور بتاعنا طبق الفول الجميل جنب منه كوبايه الزبادي او كوبايه اللبن وشويه جبن، وممكن يبقى معانا بيض، وده الاصل عندنا في السحور، طبعا مع اختلاف الكميات عشان ده ليه كلام لوحده. ولكن عايز اقف عند الجبن البيضاء اللي بنحطها معانا في الاكل، الكلام ده في رمضان وبره رمضان. الجبن البيضاء المفروض تكون متصنعه اصلا من اللبن، وبالتالي تبقى الدهون اللي فيها دهون طبيعيه غير مهدرجه طالعه بشكل كامل من اللبن، بس ده عشان يحصل بتكون مكلفه جدا. لو جيت بصيت للجبن اللي موجوده في السوبر ماركت اللي حضرتك بتجيبها، هتلاقي في انواع جبن النص كيلو فيها نص ثمن نفس الكميه من انواع جبن اخرى، تعرف على طول المكتوب عليها من بره مصنع من دهون نباتيه، او جبنه بيضاء او جبنه فيتا نبات الدهن. اول ما تلاقي كلمه ان هو نبات الدهن او معمول من فيجيتابل اويلز، اجري يا عماد اجري وما تقربش منها خالص. ليه؟ هنا كميه كبيره من الزيوت المهدرجه او المهدرجه جزئيا، ودي بيكون تاثيرها على الصحه سلبي. طبعا ده مش في يوم وليله، مش ان اكلت النهارده بكره الصبح هتبقى صحتي مش كويسه. يا جماعه مشاكل التغذيه دايما هي مشاكل طويله المدى، ان انا استمر على النظام ده شهر واثنين وسنه واكتر، وللاسف الجبن هي الاكثر استهلاكا، وبالتالي احنا بنمشي عليها فترات طويله. وبعدين نيجي نشوف الاطفال الصغيرين ليه عندهم معدلات السمنه اعلى وعندهم مشاكل اخرى ليها علاقه بالاستيعاب طول الوقت. دور دايما على الجبن اللي مكتوب عليها 100% لبن طبيعي، هنا بيكون الدهون اللي فيها غير متحوله ولا بتكون مهدرجه لا كليه ولا جزئيه، وبالتالي القيمه الغذائيه بتاعتها بتكون اعلى، اضرارها بتكون اقل بكتير جدا جدا. اذا بالنسبه لنا في السحور وهنختار الجبن بتاعتنا، هتروح للاولد تشيز حلوه جدا واستفدت من البروبايوتكس اللي فيها، بس خد بالك من ملحها. الجبن البيضاء ركز على الجبن اللي مصنعه 100% من الدهون الحيوانيه او 100% من اللبن، وافتكر دايما ان صحتك اهم.